مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد. يمكن مش قاشعيني مزبوط، بس لانه نحن هلا رايحين على ال stadium، على الملعب تبع Parramatta Eels. هون باستراليا نحن بنسميها football، بس هي منا football، هي rugby يعني تقريبا حسب نحن عنا بالتقليد العربي. بس اليوم Parramatta هو الفريق يلي انا بشجعه مثل ما شايفين، رح يلعبوا نصف نهائي ورح نلعب على ارضنا، والملعب تبعنا له تقريبا 3 سنين او 4 سنين بيطلع اجمل ملعب باستراليا كلها. فالملعب يعني مفول. هلا جربنا نشتري ticket لرفيقنا ما قدرنا، الملعب مفول على الاخر. فهلا رايحين على الملعب، ان شاء الله يكون ماتش كتير منيح ونربح فيه، لانه اذا بنربح اكيد رح اعمل فيديو تاني عن ال final، عن النهائي. فقبل ما نبلش like، subscribe، وخلينا نبلش. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. مثل ما عم تشوفوا هون فوق، ما بعرف اذا كتير مبين، بس العجقة يعني الطريق مسكرة، السيارات فوق بعضها. وليكو هونيك عادة ما بيكون في سيارات، بس هلا ما في مطرح تصفوا. عادة بس يكون في ماتش ل Parramatta هون بملعب Parramatta، بالملعب تبعنا، الطرقات كلها بتسكر، مخارج ومداخل كله سوا بيسكر، وبيعملوا بس يعني الطريق بتكون مفتوحة للعالم اللي عم يمشوا، لأنه عم تحكوا انتو تقريبا 30 40 ألف إنسان عم يجوا بنفس الساعة يفوتوا على هالمدينة Parramatta. Oh my، okay، بلشنا نسمع صوت العالم. لايك ولايك، خليني اجرب اقرب هيك. شفتوا هونيك على الاخر الملعب اللي عم بيضوي هيك ازرق وما بعرف شو، هيدا الملعب هونيك على الاخر. واصلين وسامعين صوت العالم لهون واصله، عم بتعيط وعم بتصرخ. Oh my God. Excited? Yeah. I hope Eels win. And then we see many, many goals in front of us. Hope so. Whoa! Oh my God. One, go! Parramatta has not reached a prelim since 2009. The Raiders have played themselves into their third in the last 4 seasons. Yeah, go Parra! It's out wide now. Gutherson and Will Penisini into a hole. He is. He got there. Let's go! Reckon he'll kick it. Reckon he's got it. Wrap up the big second rower, and again they take off down the left hand short side. Oh no, it's not between Savage's legs. It's a try. Off the checkers there. Round to Moses. Fires it to Blake, who will score. Largely untouched. شقفناهم تشقيف 40-4 ربحنا. Babe, how was the game? More than perfect. Oh, shut up. Yeah. وهيك مثل ما شفتوا الفيديو تبع اليوم ربحنا، فاذا الله راد كمان رح صور فيديو تاني بال final. هلا بس اوصل على البيت بحجز كمان لإلي ولين. ف بشوفكم بال final اذا الله راد انا ويين. قبل ما نخلص الفيديو ما تنسوا تعطوني ال like، subscribe، subscribe، بشوفكم بفيديو جديد. Like it below. Bye. لك راح صوتي. Bye.